ces deux matrices هما deux matrices carrées d'ordre 2 خاطر كل matrice فيها deux lignes et deux colonnes. دونك مانيش باش نعاود نقرا لي كيستيون تاع لينونسي خاطر ديجا مضيعين شويه وقت. لي كيستيون هذوما قدامكم باش تلقاهم كل مره في بقيه لي ديابو. دونك هذه الماتريس A وهذه الماتريس B. دونك في الكيستيون A on va calculer la matrice 2 fois A. Donc opération par 2 fois la matrice A. Donc A باش نضربها في un réel اللي هو 2. Donc 2 fois A. Donc عندي 2 ضربتها في الماتريس A, les coefficients تاعها 1, moins 2, 4 et 3. Donc, c'est simple هنا, tout simplement, باش نضرب le coefficient 2 في chaque coefficient نتاع الماتريس. Donc, باش نضرب 2 في ال 1. Donc, باش نلقى 2. بعد باش نضرب 2 في ال moins 2. باش نلقاو moins 4. بعديك باش نضرب 2 fois 4. باش نلقى 8. وفينالمون باش نضرب 2 في 3 باش نلقى 6. باهي. بعديك باش نحسب A plus B. Donc, somme de deux matrices. Donc, هذه ال A plus ال B. دونك كي باش نجمع دو ماتريس مع بعضهم شاك كوفيسيون نجمع مع الكوفيسيون كي كوريسبون اللي نقابلوا. دونك مثلا باش نجمع 1 بلس 3. دونك 1 بلس 3 تجي 4. بعديك موان 2 بلس 2 ايكال 0. بعديك 4 بلس موان 4 ايكال 0. وفي الاخر 3 بلس الفا. دونك باش تقعد اون فونكسيون الفا. في البرودوي ما تسيرش بنفس الطريقه العمليه هذه. دونك فما دوطخ فورمول تو نشوفوها من بعديك. في السوم كل كوفيسيون تجمعوا مع الكوفيسيون اللي مقابله. باهي. بعد دونك هذوما في الكيستيون 1 جوست شفنا دوز اوبيراسيون سامبل معناتها ملتيبليكاسيون دو لا ماتريس A باغ ان كوفيسيون اللي هو 2. وفي الثانيه السوم تاع دو ماتريس كي تبدا A موان B طرح كيف كيما معناتها عملنا تويكا في الجمع معناتها تعمل 1 موان 3 بعد تعمل 1 موان 2. دونك الطرح كيما الجمع خاطر الطرح هي بطبيعتها سوم. باهي. كيستيون 2 on va calculer déterminant de A ومنه on va déduire que A est inversible. Donc نحن موجودين هنا في الكا ان عندي une matrice carrée d'ordre 2. Donc كي باش نحسب الديترمينون تاع ماتريس لي كوفيسيون تاع الماتريس نحطهم entre عباره دو فالور ابسولو. ماهوش فالور ابسولو لكن سي اون نوتاسيون هذيك معناتها ماهيش فالور ابسولو نوتاسيون وكاهو. دونك لي 4 كوفيسيون تاع الماتريس A حطيتهم بين لي دو باغ هذوكم. من بعديك كيفاش نحسب الديترمينون نتاع ماتريس كاري دوردر 2. دونك الماتريس هذيك عندها دو دياغونال. الدياغونال الاول اللي فيه ال1 وال3 والدياغونال الثاني اللي فيه موان 2 وال4. دونك نضرب الدياغونال الاول في بعضه معناتها نضرب 1 فوا 3 نحط ان سيني موان تابع الفورمول نتاع الديترمينون ونضرب لي كوفيسيون نتاع الدياغونال الثاني معناتها موان 2 فوا 4. دونك ونعمل معناتها عمليه حسابيه سهله برشا. دونك 1 في 3 تجي 3 وموان 2 فوا 4 تجي 8 ولا تجي موان 8 بالموان اللي قبلها تولي بلس 8 و3 بلس 8 ايكال 11. دونك هذايا كومون كالكولي ديترمينون دون ماتريس كاري. دونك من الديترمينون هذايا باش نبين ولا باش نستنتج اللي A est inversible. دونك نعرفوا الناس الكل اللي une matrice est inversible si déterminant تاعها est différent de 0. Donc, là, le déterminant de A est égal à 11. Donc, c'est différent de 0. Donc, je m'en colle directement, et A est inversible. Question 3. Déterminer alpha. Donc, là, l'alpha qui est inconnu, باش نطلعوها تويكا. عطانا معاها une condition. Donc, la condition اللي باش نطلعوا بها alpha هي A fois B égale à 11 I2. Donc, I2 هي الماتريس identité d'ordre 2. خاطر هنا نخدموا في deux matrices d'ordre 2. Donc, matrice identité معناتها تلقاو 1 في الدياغونال و0 من البر. Donc, باش نطلع الغيال الفا tel que A fois B égale 11 I2. Donc, إجا وقبل نحسبوا A fois B. نشوفوا كيفاش نحسبوا le produit نتاع deux matrices. Donc, هذه A fois الماتريس B. به كيفاش نحسبوا le produit نتاع deux matrices. Donc, نجيو ناخذوا الكولون الاولى ولا اللين الاولى في الكولون الاولى. اوكي دونك ليني 1 فوا كولون 1 معناتها باش نضرب 1 فوا 3 بلس موان 2 فوا موان 4 تاخذ ليني 1 تضربها في الكولون 1 والكوفيسيون تضربوا في الكوفيسيون اللي مقابله 1 فوا 3 بلس موان 2 فوا موان 4. برشا خاطر سالوني كيفاش نعملوا برودوي نتاع دو ماتريس من تو ما يعرفوا. دونك جوست نحسبوا العمليه هذه معناتها تنجم تحسبها ديريكتومون ولا كالكولاتريس كيما يساعدك. دونك 1 في 3 تجي 3 موان 2 في الموان 4 تجي موان 8 3 موان 8
moins 2 fois moins 4 سامحوني égale à 8 خاطر moins في moins donc plus 3 plus 8 égale à 11 donc نجي نحط 11 في التيرم ولا في الكوفيسيون الاول نتاع الماتريس فينال بعديك كيف الليني الاول في الكولون الثاني دونك المره الاولى الليني 1 في الكولون 1 وبعد الليني 1 في الكولون 2 باش نلقاو الكوفيسيون رقم 2 معناتها باش تضرب 1 فوا 2 بلس موان 2 فوا الفا دونك 1 فوا 2 تجينا 2 moins 2 alpha, donc باش تقعد en fonction de alpha 2 moins 2 alpha حسب رايكم تويك باش تعدل ليني 2 دونك باش نعمل ليني 2 في الكولون 1 دونك كملت بالليني 1 باش نتعدل ليني 2 دونك الليني 2 فوا كولون 1 كيف نعمل 4 فوا 3 plus 3 fois moins 4 donc 4 fois 3 12 3 fois moins 4 moins 12 السوم نتاعهم 0 دونك نحط 0 في الماتريس فينال اخر عمليه ligne 2 fois le colonne 2. Donc, ligne 2 fois colonne 2. Donc, kiff, 4 fois 2 plus 3 fois alpha. Donc, 4 fois 2, 8. 3 fois alpha, 3 alpha. Donc, finalement, on a 8 plus 3 alpha. Donc, déjà, كيفاش نعمل برودوي نتاع دو ماتريس لكن مازلنا في الكاس سامبل الكا نتاع ماتريس كاري دوردر 2 كي تولي دوردر 3 نفس العمليه تصير لكن بزيت كالكول به نرجع للكونديسيون اللي مدها لي باش نطلع بها الالفا دونك الكونديسيون هي a فوا b ايغال 11 اي 2 دونك نعوض ال a فوا b بالماتريس فينال اللي لقيتها دونك باش نلقى فوالا دونك a فوا b ايغال 11 فوا اي 2 اي 2 هي 1 على دياغونال 0 لبرا نعوض ال a فوا b بالماتريس اللي لقيتها دونك ايغال 11 فوا اي 2 واضح لهنا فما حد عنده سؤال به به دونك لهنا باش نعمل ايغاليتي نتاع دو ماتريس وقتاش يكونوا ايغو وقت اللي شاك كوفيسيون ايغال الكوفيسيون اللي مقابله دونك نلاحظ لهنا الكوفيسيون الاول في الماتريس الاولى هو 11 والكوفيسيون الاول في الماتريس الثاني هو 11 دونك 11 ايغال 11 مش مشكل اللي تحت ال 11 0 اللي هو الكوفيسيون الثالث الكوفيسيون 3 في الماتريس هو 0 وفي الشيره الاخرى 0 دونك 0 ايغال 0 ما فماش مشكل دونك وين فما لهنا ايدونتيفيكاسيون ليدونتيفيكاسيون موجوده في التيرم 2 والتيرم 4 ولا في الكوفيسيون 2 والكوفيسيون 4 الكوفيسيون 2 عندي 2 موان 2 الفا قابلها في الشيره الاخرى نتاع ليغاليتي 0 دونك 2 موان 2 الفا ايغال ا 0 باش نتحصلوا على ايغاليتي وفي الكوفيسيون الرابع عندي 8 بلس 3 الفا تقابلها في الشيره الاخرى 11 دونك 8 بلس 3 الفا ايغال 11 دونك نلقى روحي فينالمون عندي دو زيكواسيون سامبل دو بروميير دوغري فيهم ان سول انكونيو اللي هو الفا باش نعمل ريزوليسيون نتاع سي دو زيكواسيون دونك نبدا بالايكواسيون الاولى 2 moins 2 alpha égale à 0 donc نخلي le moins 2 alpha نهز 2 للشيره الاخرى باش تولي moins 2 donc alpha égale moins 2 sur moins 2 simplification par moins 2 باش تقعد لي 1 donc نشوف l'équation الثانيه donc 3 alpha égale 11 ل8 نهزها للشيره الاخرى تولي moins 8 11 moins 8 تجي 3 donc 3 alpha égale à 3 donc alpha égale 3 sur 3 égale à 1 donc في les deux cas لقينا alpha معناتها السيستم اللي نخدم فيه ولا لي دو ايكواسيون نخدم فيهم سون فالابل معناتها سون فري في صوره ما لقيت مثلا في الايكواسيون الاولى وهذه ديجا صارت مره في الباك غلطوا فيها برشا تلامذه يلقاو حاجه كيما ان هكايا لكن في الايكواسيون الاولى يلقاو الفا بار اكزومبل 1 يجيو يخدموا الايكواسيون 2 يلقاو الفا مثلا ايغال 2 دونك السيستم هذايا امبوسيبل معناتها il n'existe pas un nombre alpha tel que a fois b égale à 11 fois e2 لازم نلقاو نفس الالفا في les deux équations donc finalement l'alpha égale à 1 باش نلقاو a fois b égale 11 fois e2 نتعدوا الكيستيون 3b on déduire donc تويكا باش نحسبوا l'inverse نتاع الماتريس a معناتها باش نحسبوا a moins 1 pour alpha trouver معناتها pour alpha égale à 1 donc لقينا في الكيستيون 3a اللي alpha égale à 1 donc pour alpha égale à 1 كيف عندي a fois b égale à 11 et 2 déjà باش طلعت alpha égale à 1 خرجت من a fois b égale 11 fois matrice identité d'ordre 2 donc الماتريس نتاعي a initial نعاود نكتبها هي 1 moins 2 4 3 والماتريس b هي 3 2 moins 4 alpha وباش نعوض في الماتريس b الالفا بال1 donc الb باش تولي 3 2 moins 4 1 به donc لقينا اللي déterminant de a différent de 0
Donc A inversible. Madame A inversible, donc A moins 1 existe. وقت اللي déterminant تاع une matrice égale à 0 ما نجمش نحسب A moins 1 ما نحسب A moins 1 كاين وقت اللي الماتريس تكون inversible معناتها déterminant تاعها est différent de 0. به لهنا ربما انتم استانستوا بميثود باش تحسبوا الماتريس انفيرس لكن لهنا باش نمشيو سولون شعطاني في الاكزرسيس. في الاكزرسيس خديت A فوا B égale à 11 فوا I2. به تبعوني في هذا بالله ما يسالش كان فما شكون يحب يحل الميكرو. تعرفوا شنو هي الميثود اللي باش نحسبوا الانفيرس تاع ماتريس A؟ ما نعرفش، انا ما نعرفهاش، نسيتها خاطر قرينا من اول عام ونسيتها جمله. ما فما شكون يعرفها؟ بون حتى انا الحق نسيتها وديجا الحقيقه نتاع بروفيتنا ما تفهمش ندير. شنو السؤال؟ شنو السؤال؟ ما تعرفوش كيفاش تحسبوا الماتريس انفيرس ولا الانفيرس تاع ماتريس كاري دوردر 2 ما هو عاد آه. ديتيرمينون بعديك تقلب بين ا والدي وتزيد السي والبي موان فوالا. دونك فما اون فورمول ديجا تخدموا بها الماتريس انفيرس دون ماتريس دوردر 2 بركه. دوردر 3 فما اون اوتر فورمول اللي هي تعمل 1 سور ديتيرمينون دو ا تحل ماتريس دو 2 معناتها تبدل الا والدي تولي دي ا والاخرى تولي موان بي موان سي. هبطت لكم امبارح ان فيديو كان تحبوا تنجموا تشوفوه. اما جوست لهنا باش نطبقوا ليكزرسيس ماناش نخدموا بالميثود كلاسيك هذيك سي اون ميثود كلاسيك معناتها ابليكاسيون ديريكت الكور. لهنا باش نمشيو سولون هو شعطاني قبيليك معناتها عباره باش نعمل اون ديديكسيون اللي باش يخدم بالميثود كلاسيك باش يحسبوا له غلط. به تبعوا لهنا وهذه ديجا تجي في 99% باش نسالك باش نسالك يا اخي الفيديو نجم تسجل معناها تسجلوا من الاول خاطر ما تخلطش هي تسجل فيديو ونهبطوا لكم مش مشكل. واضح ميرسي. اوكي دو ريان. به الخدمه هذه اللي باش نخدمها تتعاود في 99% نتاع لي زيكزارسيس نتاع الماتريس اللي يجيو في الباك. اوكي فما اون ميثود كما قلت لكم قبيلك فما اون ميثود كلاسيك موجوده في الكور نتاعكم تخليكم تحسبوا الماتريس انفيرس الA moins 1 تاع ماتريس كاري دوردر 2 ديريكتومون à l'aide d'une formule. دونك هذيك سي اون فورمول لكن نسبه كبيره برشا في الباك يجيو حاجات كيما هكايا من غير ما نستعملوا فورمول دو كور. تبعوها كيفاش. دونك لقيت قبيليك اللي A فوا B égale à 11 et 2. ماتريس A عندي الماتريس B عندي وعوضت الالفا بال1 اللي لقيته قبيليك. دونك هاك ال 11 المضروبه في الاي 2 عندي 11 فوا اي 2 باش نهزها بحذا البي. اوكي اول مرحله تهزها بحذا البي معناتها باش تبدلها من الشيره الاخرى خاطر عندك ايكواسيون. دونك باش تولي عندك 11 باش تهزها للشيره الاخرى باش تولي 1 سور 11 خاطر ال 11 مضروبه في الاي 2 كي تهزها للشيره الاخرى تولي لانفيرس 1 سور 11. دونك باش نلقاو A فوا 1 سور 11 فوا B ايغال اي 2. دونك نحب لهنا الاي 2 نخليها وحدها معناتها ما نخليهاش مضروبه في عدد في ال 11 نحب نخليها في الدوزيام مومبر نتاع ليكواسيون مسيبه وحدها ما هي مضروبه في حتى عدد. دونك لقيت A فوا اون ماتريس اخرى 1 سور 11 فوا B ايغال ماتريس ايدونتيتي دوردر 2. هاي الفورمول. الفورمول A فوا A moins 1 ايغال اي 2. اي ماتريس كي تضربها في الانفيرس نتاعها باش تلقى الماتريس ايدونتيتي. دونك وصلت في الديمارش اللي خدمته لقيت A فوا 1 سور 11 فوا B ايغال اي 2 وعندي الفورمول A فوا A moins 1 ايغال اي 2. دونك ريالمون شنو باش تكون ال A moins 1 باش تكون 1 سور 11 فوا B. شكون ما فهمش؟ سي بون انا فهمتش. انا بدي ما فهمتش برشا. باهي الحقيقه حتى انا ما فهمتش بالكدا. باهي لقينا قبيليك اللي A فوا B ايغال 11 فوا اي 2. باهي كي تبدا عندكم في اكزرسيس كي تبداو مبينين في اكزرسيس اكسبرسيون كيما ان هذايا A فوا B ايغال اي ولا A فوا B ايغال 11 اي ولا A فوا B ايغال موان 2 زي ولا نامبورت اي اكسبرسيون تشبه لهذايا. اول ايتاب تعملها معناتها كي يطلب منك باش تحسب الماتريس انفيرس انك العدد المضروب في الاي 2 تهزه بحذا البي. دونك لهنا العدد المضروب في الماتريس اي 2 هو 11. دونك 11 كي باش نهزو وين البي باش يولي 1 سور 11 باش يمشي بالانفيرس خاطرها ايكواسيون.
دونك الA باش تولي عندي A fois 1 sur 11B égale I2. ما فهمش حاجه في الليتاب يقول لي ما يسالش. واضحه تو صافا. باهي عندي اون فورمول دو كور اللي هي بطبيعتها اون ديفينيسيون. اش تقول لي ديفينيسيون؟ تقول لي اي ماتريس كي نضربها في الانفيرس نتاعها نلقى ليدونتيتي، معناتها A fois A moins 1 égale I2. I2 لهنا خاطر نخدموا في ماتريس كاري دوردر 2. كان جينا ماتريس كاري دوردر 3 نخدموا A fois A moins 1 تولي ايجال I3. واضح عندنا؟ دونك شوفوا الفورمول اللي بالاحمر وشوفوا اخر اكسبرسيون وصلنا لها A fois 1 sur 11B égale I2. شنو تلاحظوا غاديك؟ الماتريس انفيرس شنو ما فهمتش شنو نلاحظوا مشان نفس ال اغزر وريتوه هذايا وفيه ستيلو بالاحمر. الان سور بي هي الانفيرس تاع الأ. فوالا دونك عندي A fois هذه fois 1 sur 11 fois B égale I2. والفورمول عندي A fois A moins 1 égale I2. دونك I2 باش تكون هذه باش تكون 1 sur 11 fois B. واضحة؟ أي صافا هكا واضحه. واضحة خاطر كي باش نعوضها بالA moins 1 باش تولي A fois A moins 1 égale I2. اي هكا واضحه. سي بون. دونك كل ما تبدا عندك اكسبرسيون وديما تجي راهو في الباك الفاز هذاك، كل ما تبدا عندك اكسبرسيون من نوع هذاك A fois B ايجال عدد فوا I2، اول ايتاب تعملها اكل 11 هذا العدد هذا تهزو للشيره الاخرى، تهزو بحذا البي باش يولي 1 سور العدد هذاك 1 سور 11. اوكي العدد هذاك مضروب في الA هو الماتريس انفيرس، هو الA موان 1. لا عاد من غير بالله ما تفسدوها الواحد. فاش تعملوا؟ واضحه ولا؟ واضح. باهي شو عملتوا له؟ باهي دونك الA moins 1 باش تكون 1 sur 11 fois B. دونك نعوض البي بالاكسبرسيون نتاعها بالماتريس نتاعها. دونك A moins 1 égale 1 sur 11 fois الماتريس 3 2 moins 4A اللي هي الماتريس B. دونك كيما العاده عندي اون ماتريس فوا ان كوفيسيون اللي هو 1 sur 11. دونك نضرب شاك كوفيسيون نتاع الماتريس في 1 sur 11 باش نلقى الماتريس A moins 1 نتاعي. دونك 1 sur 11 fois 3 باش تجي 3 sur 11، 1 sur 11 fois 2 2 sur 11، 1 sur 11 fois moins 4 باش نلقاو moins 4 sur 11 et 1 moins 11 sur fois 1 voilà égale à 1 sur 11. باهي لهنا خرجت لكم واحده اون دوزيام ميثود بور كالكولي A moins 1 اللي هي ميثود كلاسيك. تنجموا ترجعوا تشوفوا الفيديو. وي معايا مازلتوا؟ اي مسيو معاك. باهي تنجموا ترجعوا تشوفوا الفيديو الخاص اللي بعثته لكم امبارح على الجروب الخاص بالماتريس انفيرس، تو تلقاو الميثود كلاسيك نتاع الكور. دونك اما هذه هي الميثود اللي جت 99% في الباك. باهي باش نمشيو تويكا عندي ان سيستيم اس الكيستيون الاخراني. دونك من الاول بالكل اش عملت؟ بينت الماتريس ا انفيرسيبل، معناتها حسبت الديتيرمينون دو ا لقيتو ديفيرون زيرو. دونك قلت اللي الماتريس ا اي انفيرسيبل. المرحله الثانيه حسبت الماتريس انفيرس ا موان 1
à l'aide d'une formule ou à l'aide de l'expression اللي بيناها قبلها a fois b égale à 11 fois i2 donc منها طلعت i2 ولا طلعت الماتريس انفيرس a moins 1 اخر بارتي بعد ما تخدم على الماتريس بصفه عامه باش تجيكم système. Donc là on considère le système S suivant. Donc عندي un système S x moins 2y égale moins 5. ديما les exercices نتاع الماتريس يجيو بازيك معناتها نفس les questions بازيك هذايا ديجا خليت منه هذايا ديجا اكزرسيس بارتي منه باك وبدلت فيه شوي يمكن اصعب ما جاء في الباك خاطر الحكايه فيها الفا الماتريس نشوفوا سورس دو نوت ماتريس كما قلت لكم من الاول على 5 ولا على 6 لازمك تاخذ نوت كامله فماش لعب هذايا خاطر فيها الفا الاكزرسيس دونك غلطت عباد فما برشا عباد ما طلعتش الماتريس انفيرس ووحلت فهمتني خاطر فما الفا في الباك عملناه ولا اي جابوه كنترول عملوه في بالي سيرين يا اخي يمشي هذا اي انا سكروا لي ميكرو هاي سكروا لي ميكرو دونك باش نكمل البارتي الاخرى نتاع الريزوليسيون دان سيستيم اس ما يسالش بالواحد تحل الميكرو وتقول لي اسكو فاهم السيستم ولا فاهم السيستم ولا انا فاهمه اما تعاودوا مثلا نفكروا في ساعه جست عندي برشا ما عملتش ابليكاسيون على الماتريس هكاها انا الفيديو نسيت باهي الباز نتاع الماتريس لي كيستيون كلاسيك تاع الماتريس هو الديتيرمينون تاع الماتريس ومنها باش تحسب الماتريس انفيرس بالماتريس انفيرس باش يعديك ديريكتومون للسيستم خاطر السيستم الكالكول نتاعو الباز نتاع السيستم هو معناتها هو الانفيرس تاع الماتريس وهنا مشكله انك كي تخدم اكزرسيس نتاع ماتريس وتغلط في الانفيرس السيستم يمشي لك غلط كل شيء يمشي لك غلط دونك تحاول في الكالكول ما تغلطش تخدم كالكولاتريس تحسب بيدك تحسب بستيلو باي طريقه حاول ما تغلطش في الكالكول خاصه في الماتريس انفيرس في الا موان 1 اوكي باهي دونك عندي لهنا ان سيستيم اس مادامنا نخدموا في كا تاع ماتريس كاري دوردر 2 معناتها دو ليني دو كولون اوتوماتيكمون باش يعطيني ان سيستيم فيه دو ايكواسيون اي دو انكونو دونك لهنا سيستيم اس فيه دو ايكواسيون و دو انكونو ليكواسيون الاولى x moins 2y égale moins 5 ليكواسيون الثانيه 4x plus 3y égale 13 فما دو انكونو اللي هما x و y كيف سي تيبيك يطلب منا من الاول اني نطلع ليكريتور ماتريسيال نتاع السيستيم ومن بعديك اون ريزو سو سيستيم دونك الكيستيون 4a دوني ليكريتور ماتريسيال دو سيستيم اس ديما هذه ليكريتور ماتريسيال دونك ديما سيستيم اس يتكتب سو لا فورم ا فوا اكس ايغال ا سي ولا ايغال ا بي لهنا ما خدمتش بالبي خاطر البي ديجا عندي منها اون ماتريس دونك بدلت البي بالسي دونك ا فوا اكس ايغال ا سي اوكي دونك الا هي ماتريس الاكس هو لانكونو والسي هي ماتريس كولون كيفاش نطلعوهم الا والاكس والسي من السيستيم اس دونك اغزروا للسيستيم اس دونك الا هما لي كوفيسيون اللي مضروبين في لي زانكونو دونك في ليكواسيون الاولى عندي اكس دونك الكوفيسيون نتاعو 1 عندي موان 2 y دونك الكوفيسيون موان 2 في الليني 2 عندي 4x دونك الكوفيسيون تاع الاكس هو 4 وعندي بلس 3 y دونك الكوفيسيون تاع الاي هو 3 دونك هذا كيفاش نطلع الماتريس ا والا هذه هي نفسها الماتريس اللي خدمنا بها في البارتي الاولى اوكي دونك الاكس هو الفيكتور والا هو الماتريس كولون اللي متكون من لي دو زانكونو اكس و y والسي هو الماتريس كولون زاده يتسمى ماتريس دي كونستانت فيها موان 5 و 13 خاطر كي نغزر ليكواسيون 1 عندي x moins 2y égale الكونستانت موان 5 و 4x plus 3y égale كونستانت 13 دونك الموان 5 و 13 يتسموا فيكتور والا ماتريس كولون دونك يطلب منك ليكريتور ماتريسيال نتاع السيستيم تكتب S équivalent à x égale à C تخرج ال A وتخرج ال X وتخرج ال C كيما هكايا ال A هي الماتريس نتاع السيستيم ال X هو لانكونو ال C هي الماتريس دي كونستانت و AX égale à B تسمى ليكريتور ماتريسيال دو سيستيم دونك باش تاخذ نوت كامله على البارتي هذايا تخدم بالطريقه هذيك نشوفوا كيفاش يصلحوا في لي زيبروف الاخرى نتاع الباك راهم دي كيستيون يبداو ساهلين ينقصوا شويه دي بوين خاصه ما نعرفش انا صفاقسيه خاصه دونك ينقصوا شويه دونك ماذا بيك تكتب كل شيء باش ديجا يحس اللي انت فاهمه بالضبط فوالا دونك تثبت سيستيم اس سو لا فورم ماتريسيال ولا سو ليكريتور ماتريسيال دونك اس ليكريتور ماتريسيال نتاعو هو اكس ايغال بي من ليكريتور ماتريسيال هذايا باش نعمل ريزوليسيون نتاع السيستيم نتاعي
Donc, question الاخراني résoudre le système S. Donc, الماتريس ولا l'écriture matricielle نتاع السيستم S هي AX égale à C. من l'écriture هذيا باش نخرج الاكس. دونك لانكونو نتاعي هو اكس. يقول لي résoudre un système معناتها باش نطلع الاكس. دونك لانكونو هو اكس. دونك كي باش تطلع الاكس لازمك الA تهزها للشيره اللي بحذا السي. تخلي الاكس في البارتي الاولى. دونك عندك ا فوا اكس تخلي الاكس في الشيره الاولى نتاع ليكواسيون والا تهزها بحذا السي. دونك الا كي باش تهزها للشيره الاخرى نتاع المعادله باش تولي ا موان 1 باش تولي لانفيرس. دونك باش تقعد لي اكس ايكال ا موان 1 فوا الماتريس كولون سي. واضح حد هنا؟ سي تيبيك راه سي كلاسيك. وي واضح. به دونك الماتريس A moins 1 حسبتها قبيلك نلقاها 3 sur 11 2 sur 11 moins 4 sur 11 و 1 sur 11. به يا جماعه اذا كان باش يزربنا شويه الوقت من بعديك نهبط لكم ان اوتر ليان خاطر عندنا الحق كان في 40 دقيقه. باش نهبط لكم ان دوزيام ليان ونبداو من بعد الدرجين. اوكي واضح. المهم بلا الفيديو هذا هبطوا لنا بعدين. اي باش نسجلوا كل شيء. نعاود باش نهبط لكم الليان على الجروب خاطر عندنا الحق كان في 40 دقيقه. نهبط لكم الليان من بعد درجين بالضبط باش تدخلوا للبارتي الثانيه باش نكملوا باش نخدموا ماتريس 3 3 دوغتر 3. نشوفوا نكملوا هذه ان شاء الله يزازينا الوقت سينو نرجعوا لها من بعد. دونك اكس لقيناها ايكال 1 موان 1 فوا سي افيك 1 موان 1 دونك حسبناها في الكيستيون اللي فات. دونك فوالا دونك باش نضرب ا موان 1 لانفيرس دو ا فوا الماتريس كولون سي اللي هي موان 5 13 اللي طلعناها قبيليك في ليكريتور ماتريسيال. دونك اكس ايكال 1 موان 1 فوا سي. Donc, باش نضرب لنا matrice 2 fois 2, matrice carrée d'ordre 2 fois matrice colonne. Donc, نجي ديما هكا ما تخافوش. دونك نجي الليني الاولى نتاع الماتريس نضربها في الكولون معناتها باش نعمل 3 sur 11 fois moins 5 plus 2 sur 11 fois 13 كيما عملنا قبيليك البرودوي نتاع دو ماتريس. دونك باش تضرب 3 sur 11 fois moins 5 plus 2 sur 11 fois 13. دونك تحسبها حسيلو كالكولاتريس ولا كيما تحب باش تلقاها 1. اوكي دونك تجي تحط 1 في اول كوفيسيون تاع الجراند اكس. من بعديك باش تضرب دوزيام ليني تاع الماتريس نتاعي فوا الماتريس كولون معناتها باش تعمل موان 4 sur 11 فوا موان 5 بلس 1 sur 11 فوا 13. مازلتوا معايا؟ اي مسيو معاك. واضحه هذه كيفاش تجي كيفاش تخدمها؟ اي واضحه. Voilà, donc نعمل moins 4 sur 11 fois moins 5 plus 1 sur 11 fois 13. Donc تعملوا كالكول توحدوا المقامات تجمعوا درا شنو باش تلقاو 3. دونك تجي تحط 3 دونك باش تلقاها 3. دونك مادام طلب مني ريزوليسيون تاع ايكواسيون ولا نتاع سيستيم دونك لازمني نحط في الاخر l'ensemble des solutions S dans R2. Donc le petit x لقيتها 1 والبيتي y لقيتها 3. Donc S dans R2 هو l'inconnu 1 3. دونك هذيك السوليسيون. به حد لهنا سي بون. كملنا مع ليكزرسيس 1 اللي خدمنا فيه ماتريس كاري دوردر 2 شفنا كيفاش نحسبوا ديتيرمينون الماتريس انفيرس ومنها تعدينا الريزوليسيون تاع ان سيستيم. في ليكزرسيس 2 باش نخدموهم بعد درجين من توا باش نهبط لكم الكود الجديد في الجروب تدخلوا به مره اخرى باش نخدموا نفس لي زيتاب بريسك اما افيك دي ماتريس كاري دوردر 3. دونك هذا ليكزرسيس باش نخدموه تويكا. دونك عندنا دو ماتريس فوالا دونك عليه يدخل فما دو ماتريس كاري دوردر 3 دونك A et B ce sont deux matrices carrées خاطر فيهم 3 ليني و 3 كولون. باش نخدموا تقريبا نفس لي زيتاب اللي شفناهم في ليكزرسيس 1 باش نبينوا اللي الماتريس اي انفيرسيبل. باش نحسبوا A fois B كما عملنا في ليكزرسيس 1. منها on va déduire que A-1 est inversible. هذه البارتي الاولى. فما اون دوزيام بارتي باش نكملوا بها من بعد هو انه باش نخدموا سيستيم لكن السيستيم هذايا ماهوش باش يمدوه لنا كوم دوني. دونك ابارتيغ من ان تكست نحن باش نطلعوا سيستيم وباش نعملوا ريزوليسيون نتاع السيستيم. دونك نفس لي زيتاب اللي خدمنا بهم في ليكزرسيس 1 جوست الماتريس 3 3. به باش نبداو. Donc, pour la question l'eau, on va calculer le déterminant de A et on va déduire que A est inversible. On va calculer A fois B et par la suite, on va déduire la matrice inverse A-1 de A. Donc, c'est la partie l'eau. Partie 2, on va les énoncés internes.
Donc, باش نبداو avec le calcul de déterminant de A. Donc, déterminant de A égale, كما قلت لكم, les coefficients تاع الماتريس A تحطوهم entre deux barres, entre deux valeurs absolues, ما نحبش نقولها valeur absolue خاطر ماهوش valeur absolue, entre deux barres. Donc, شنو هي الميثود اللي باش نحسبوا بها déterminant كي تبدا عندي ماتريس d'ordre 3, matrice carrée d'ordre 3. Donc, نختار الكولون A اللي هو الباز نتاع الخدمه نتاعي. Donc, الكولون A هذايا هو الباز اللي باش نخدم عليه. دونك ال1 باش تاخذ سيني بلس، ال1 اللي تحتها باش تاخذ سيني موان، وال3 اللي تحتها باش تاخذ سيني بلس. دونك مره بلس وبعد موان وبعد بلس. دونك باش نبدا بال1 بلس 1. دونك نفسخ الكولون A ونفسخ الليني A، معناتها الليني والكولون اللي يقطعوا الكوفيسيون اللي مدور هذاك. دونك باش تقعد لي الكوفيسيون كيفاش؟ تولي الماتريس 3 موان 1 2 1. دونك تولي الماتريس 3 موان 1 2 1. من بعد هيك باش ناخذ تو الكوفيسيون 1 دوزيام كوفيسيون، ديما نخدم في الكولون الاولاني في الكولون 1. دونك باش ناخذ دوزيام كوفيسيون 1 لكن المره هذه افيك ان سيني موان. دونك موان 1 كيف باش نفسخ الكولون والليني اللي يقطعوا الكوفيسيون 1. دونك باش تقعد لي ديتيرمينون تاع 1 1 2 1. اوكي. دونك من بعد هيك باش نتعدى الكوفيسيون 3 نرجع لسيني بلس. دونك مره بلس ومن بعد موان تو باش نرجع للبلس. دونك بلس 3. دونك كيف باش نفسخ الكولون والليني اللي يقطعوا الكوفيسيون 3. دونك باش يقعد لي لي كوفيسيون باش يقعدوا لي هما 1 1 3 موان 1 نحطهم اونتر ديتيرمينون. فوالا. دونك هذه هي الديفينيسيون كيفاش جو كالكول ديتيرمينون تاع اون ماتريس كاري دوردر 3. من بعديك نلقى روحي قدام 3 ماتريس ولا 3 ديتيرمينون دي ماتريس كاري دوردر 2 اللي شفناهم في ليكزارسيس 1. دونك ايغال دونك بلس 1. دونك باش نحسب الديتيرمينون الاولاني دونك باش نعمل 3 فوا 1 دياغونال الاول نضربوا في بعضه. دونك 3 فوا 1 موان تابع القاعده الميكرو. بالله الميكرو ديزاكتيفي الميكرو بالله. اللي قلت لكم الاول تعملوا ديزاكتيفي الميكرو، واللي عنده سؤال ولا حاجه يحل الميكرو يسال ومن بعد يعاود يعمل له ديزاكتيفي. دونك دياغونال الاول 3 فوا 1 موان تابع الفورمول، دياغونال الثاني موان 1 فوا 2. دونك هذه العمليه الاولى. العمليه الثانيه معناتها ديتيرمينون الثاني. دونك موان 1 نحل معقف باش نحسب فيه ديتيرمينون الثاني. دونك نضرب لي كوفيسيون تاع الدياغونال الاولاني معناتها 1 فوا 1 نحط سيني موان ونضرب لي كوفيسيون تاع دياغونال 2 معناتها 1 فوا 2 نسكر العمليه. العمليه الثالثه بلس 3 نحل معقف كيف دياغونال الاول 1 فوا موان 1 نحط سيني موان ونضرب لي كوفيسيون نتاع الدوزيام دياغونال 1 فوا 3. دونك من ديتيرمينون تاع ماتريس دوردر 3 تحسن ل 3 ديتيرمينون دي ماتريس دوردر 2. دونك تو سامبل تويكا ولات سهله برشا العمليه. جوست نعمل لي كالكول نتاعي وكاهو. دونك المعقف الاولى العمليه الاولى عندي 3 في الواحد الا 1 في 2 معناتها 3 مع 2 تولي 5. دونك فوا 1 بالطبيعه موان 1. المعقف الثاني كي تحسبوه تلقوه موان 1 تنجموا بكالكولاتريس تعملوا الكالكول نتاعكم. الاخرى 3 فوا موان 4. دونك عندي 1 فوا موان 1 تجيني موان 1 موان 1 وموان 3 تجيني 4. دونك 1 فوا 5 5 موان 1 في الموان 1 بلس 1 و 3 فوا موان 4 تجي موان 12. 5 بلس 1 6 6 موان 12 تعطيني موان 6. دونك ديتيرمينون تاع الماتريس A ايغال موان 6. شكون ما فهمش كيفاش نحسبوا ديتيرمينون تاع ماتريس كاري دوردر 3 يحل الميكرو. تري بيان. دونك حسبنا déterminant تاع الماتريس A لقيناها موان 6. دونك تويكا on va déduire que A est inversible. Donc كالعاده A est inversible si déterminant de A est différent de 0. Donc déterminant de A لقيناه égal moins 6 c'est différent de 0 donc A inversible. Donc déduction très simple. بعديك باش نحسب لو برودوي A fois B. دونك باش نعمل كالكول نتاع لو برودوي نتاع الماتريس A والماتريس B. دونك هذه الماتريس A فوا الماتريس B. العمليه ما تبعدش برشا على اللي شفناه في الماتريس كاري دوردر 2. دونك تاخذ ان ليني تضربه في لي كولون وتتعدى من بعده. نعاود دونك تاخذ ليني 1 تضربه في الكولون 1. دونك ليني 1 في الكولون 1 باش تلقى الكوفيسيون 1 في الماتريس فينال معناتها باش تضرب 1 في الموان 5 بلس 1 فوا 4 بلس 1 فوا 7. دونك 1 في الموان 5 تجي موان 5 1 في ال 4 4
و 1 fois 7 7 donc moins 5 plus 4 fois 7 تعطيني 6 donc نحط 6 اوكي باهي كملت بالليني 1 والكولون 1 باش نقعد ديما نفكسي الليني 1 ونمشي للكولون 2 دونك معناتها باش نضرب 1 فوا موان وي ما فماش فرق ما بين الاكزرسيس اللي خدمناه قبل وهذا حسيت كيف الاخر دوغدغ 2 هذايا دوغدغ 3 ما نفس لي كيستيون جوست في البارتي الاخرى نتاع السيستم مانيش نعطيكم السيستم حاضر نحن باش نطلعوه هذوما نفس لي كيستيون ديما قلت لكم في الباك سي تيبيك حاجه تيبيك نفس لي كيستيون يتعاودوا جوست الفرق قبيليك عملنا ماتريس دوغدغ 2 هذه دوغدغ 3 اكثر كالكول وكاهو دونك نكمل دونك كملت مع ليني 1 كولون 1 تويكا باش نعمل ليني 1 فوا كولون 2 معناتها باش نضرب 1 في الموان 1 بلس 1 فوا 2 بلس 1 فوا موان 1 دونك 1 في الموان 1 تجي موان 1 بلس 2 بلس موان 1 ايكال ا 0 دونك الريزولتا 0 تنجموا كالكولاتريس تحسبوا اذا كان تعرفوا روحكم تغلطوا باهي من بعديك نكمل نفكسي ليني 1 المره هذه افيك لو كولون 3 la colonne 3 donc 1 fois 4 plus 1 fois moins 2 plus 1 fois moins 2 donc 4 إلا 2 إلا 2 0 كملت بالليني 1 نتعدى الليني 2 نفكسي معاه الكولون 1 donc 1 fois moins 5 plus 3 fois 4 plus moins 1 fois 7 donc تجي moins 5 plus 12 moins 7 0 نكمل مع الليني 2 ونفكسي donc je fixe ligne 2 كالعاده ونتعدى للكولون 2 donc 2 2 Donc 1 fois moins 1 plus 3 fois 2 plus moins 1 fois moins 1. Donc j moins 1 plus 6 plus 1 égale à 6. Donc 6. Donc ligne 2 ou colonne 3. Donc ديما نفكسي ان ligne ونتعدى les colonnes. Donc ligne 2 ou colonne 3. 1 fois 4 plus 3 fois moins 2 plus moins 1 fois moins 2. Donc كي تحسبها باش تلقى 0. كملت مع الليني 2 نكمل تويكا نتعدى للليني الاخراني 3. نفكسي معاها le colonne 1, donc ligne 3, colonne 1. Donc 3 fois moins 5, plus 2 fois 4, plus 1 fois 7. Donc باش نلقاو moins 15, 0. بعديك ligne 3 ou le colonne 2. Donc 3 fois moins 1, plus 2 fois 2, plus 1 fois moins 1. كيف كيف moins 3 plus 4 moins 1, 0. آخر عملية باش نعملها ligne 3 ou le colonne 3. Donc 3 fois 4, plus 2 fois moins 2, plus 1 fois moins 2, نلقى 12, moins 4, 8, moins 2 égale à 6. Donc, هذا كيفاش نحسب لو برودوي نتاع دو ماتريس. ما عادش تغلطوا فيها جملة ماذا بيا. دونك اش تلاحظوا لهنا في الريزولتا فينال تاع الا فوا بي. دونك هنا كي حسبت ماتريس ا فوا بي نلقى في الدياغونال 6 والبرا معناتها فوق الدياغونال وتحت الدياغونال برا الدياغونال الكلها زيروات. دونك هذه تشبه شويه للماتريس ايدونتيتي دوردر 3. الماتريس ايدونتيتي دوردر 3 تلقاو في الدياغونال 1 مش 6 تلقاو 1 في الدياغونال فوق الدياغونال وتحت الدياغونال 0 لكن هنا 6. باهي تنشوفوا بعديك اش يعني الامر هذايا. نتعد بلوكاج. تسمعوا فيا بالله؟ تسمعوا فيك. باهي دونك الكيستيون سي دونك بعد ما حسبت ا فوا بي كما في ليكزارسيس 1 طلب مني بعديك ديريكتومون باش نحسب الماتريس انفيرس ا موان 1 دو ا كيما عملنا قبيليك بالضبط باش نخرج من الاكسبرسيون اللي لقيتها تويكا. الاكسبرسيون اللي لقيتها تويكا هي ا فوا بي ايكال ماتريس 6 في الدياغونال و0 فوق الدياغونال وزيروات تحت الدياغونال. شنو هي تتسمى الماتريس هذيا 6 في الدياغونال وزيروات البر؟ كي نخرج 6 سون فاكتور كي نخرج 6 سون فاكتور زيروات ما يتبدلوش وفي الدياغونال كي خرج منه 6 باش يقعد 1 دونك باش نلقى 6 فوا ليدونتيتي. واضح؟ قبل قلت لكم هذه تشبه الماتريس ايدونتيتي جوست في الماتريس ايدونتيتي في عوض فما 6 في الدياغونال تلقى 1 دونك كي تخرج 6 سون فاكتور باش تلقى 6 فوا الايدونتيتي ونخدموا ايدونتيكمون كيما عملنا في الاكسرسيس 1. دونك العدد المضروب في الاي 3 اللي هو 6 باش نهزو احدى البي دونك باش يولي 1 sur 6 دونك باش تولي a fois 1 sur 6 fois b égale matrice identité d'ordre 3.
دونك الماتريس A-1 هي 1 sur 6 fois B خاطر عندي اون فورمول جلوبال تقول اللي A fois A-1 égale l'identité. دونك ال A-1 هي هكا الماتريس المضروبه في ال A اللي هي 1 sur 6 fois B. نكمل نحسبها. Donc A-1 égale 1 sur 6 fois B. نعوض ال B بالاكسبرسيون تاعها هي الماتريس هذيك 3 fois 3 ونضرب ال 1 sur 6 كل مره في شاك كوفيسيون نتاع الماتريس B نتاعي. Donc 1 sur 6 fois moins 5 باش نلقى moins 5 sur 6. 1 sur 6 fois moins 1 moins 1 sur 6. 1 sur 6 fois 4 4 sur 6 qui تعمل simplification par 2 باش تلقى 2 sur 3. 1 sur 6 fois 4 كيف 2 sur 3. 1 sur 6 fois 2 تجي 2 sur 6 simplification par 2 تلقى 1 sur 3. 1 sur 6 fois moins 2, moins 2 sur 6, simplification par 2, تلقى moins 1 sur 3, 7 sur 6, بعد moins 1 sur 6, وبعد 1 sur 6 fois moins 2 sur 6, simplification par 2, باش تلقى moins 1 sur 3. Donc هذه globalement كيفاش نحسب الماتريس انفيرس نتاع soit une matrice d'ordre 2 ou elle d'ordre 3. شكون ما فهمش؟ C'est bon. c'est bon, j'attends. باهي فما اون دوزيام ميثود بور كالكولي A-1 اللي هي الميثود كلاسيك اللي شفتوها ديجا في الكور نتاعكم دونك هذه موجوده في الفيديو اللي هبطته لكم البارح تشوفوها وحدكم. اما كما قلت لكم في الاكزرسيس 1 90% من لي زيبروف نتاع الباك ديما نطلعوا A-1 بار ديديكسيون من A فوا B ايغال الفا فوا اي. سينون فما اون دوزيام ميثود تنجموا تشوفوها في الفيديو. باهي هذه البارتي الاولى. باش نتعدى تو البارتي الثانيه باش نخدم فيها سيستم. لكن لهنا ما عطانيش معناتها السيستم ما مدش سيستم بطريقه كونو. دونك ابارتيغ دان تكست نحن باش نطلعوه سيستم. دونك نقراو مع بعضنا التكست. لي تاريف دونتري او موزي دو باردو سون دونك 12 دينار بور لي فيزيتور اترونجي. دونك باش تدخل المتحف باردو فما بريم تاع تيكي. بالنسبه لي فيزيتور اترونجي فرنسيس والمان وامريكان الى اخره يخلصوا 12 دينار تونسي. بالنسبه للتوانسه اللي اعمارهم اقل من 60 سنه يخلصوا 8 دينارات. وبالنسبه للي تونيزيان اجي دو بلوس دو 60 ans الكبار في العمر عاملين لهم ان بري ريدوي اللي هو 4 دينار. دونك هذوما التاريف اللي يخليك تنجم تدخل الموزي دو باردو. Les renseignements suivants concernent la visite du musée pendant une journée. خذينا لهنا ان échantillon تاع نهار. خذينا نهار وشفنا قداش يدخلوا لنا من عبد في النهار هذاك. شو لقينا النومبر توتال دو فيزيتور هو 300 بيرسون. دونك في النهار هذاك اختاروا نهار معين مثلا نهار الجمعه 12 افريل 2020 مثلا يلقاو في النهار هذاك فما 300 بيرسون دخلوا للمتحف. دونك خلصوا لي بيي نتاعهم ودخلوا للمتحف. لي 300 فيزيتور هذوما مخلطين فيهم توانسه وفيهم دي زيترونجي. وبطبيعتهم التوانسه فما توانسه اقل من 60 سنه وفما توانسه اكثر من 60 سنه. Donc, le nombre de visiteurs tunisiens âgés de plus de 60 ans est égal au total du nombre de visiteurs étrangers augmenté du triple du nombre de visiteurs tunisiens de moins de 60 ans. معناتها النمبر دو فيزيتور التوانسه اللي اعمارهم اكثر من 60 سنه يساوي مجموع النمبر دو فيزيتور étrangers augmenter نزيدوه التريبل معناتها 3 فوا نتاع النومبر دو فيزيتور تونيزيان اللي اعمارهم اقل من 60 سنه. ديجا هذه وحدها باش نخرجوا منها ايكواسيون كامله تو نشوفوها من بعديك. التيغي الثالثه لا روسيت دو لا جورني اي دو 240 دينار 2040 دينار. دونك عندي لي بري لهنا نتاع لونطري. لي بري نتاع لونطري مقسمين سولون التيب نتاع الفيزيتور. l'étranger عنده بري. التونسي اللي اقل من 60 سنه عنده بري والتونسي اللي اكثر من 60 سنه عنده بري. بعطيك عطاني 3 رونسينيومون على الفيزيت في نهار. داكوردو النومبر توتال نتاع لي فيزيتور 300 واللي شفناهم الكل. دونك اون فا ترادوير سيت سيتوياسيون بار ان سيستم. دونك نعاود يمكن فما شكون مش حاضر في السيونس الاولى. اون فوا غلطت في الماتريس انفيرس حتى عملت غلطه صغيره في كالكول 2 في الواحد قلت لي هي موان 2 مثلا حتى كالكول حاجه صغيره اوتوماتيكمون البارتي نتاع السيستم باش تمشي لك كلها غلط خاطر كلها مربوطه بالماتريس انفيرس. دونك حاولوا في الماتريس انفيرس انكم تثبتوا رواحكم بالكدا. باهي
فما في دي زيكزارسيس هو يعطيكم السيستم حاضر وانتم باش تعملوا ريزوليسيون كيما شفنا في الاكزارسيس 1. لهنا مختلف في الامر، لهنا عطانا ان تكست ومن التكست هذايا باش نحاولوا نخرجوا ان سيستم. اون فوا خرجنا السيستم هذايا في الكيستيون 2 بي باش نكتبوا ليكريتور ماتريسيال دو سو سيستم، وفي الكيستيون 2 سي باش نعملوا ريزوليسيون تاع السيستم نتاعنا بور ديتيرميني لو نومبر دو فيزيتور étrangers، لو نومبر دو فيزيتور تونيزيان اللي اعمارهم اقل من 60 سنه، ولو نومبر دو فيزيتور تونيزيان اللي اعمارهم اكثر من 60 سنه. دونك اول حاجه في البروبليم اللي قدامنا هذايا هو لي زانكونو. شنو هما لي 3 زانكونو نتاعي؟ دونك نخدم في ماتريس دوردر 3، دونك عندي 3 زانكونو. نخدم في ماتريس كاري دوردر 2، معناتها عندي 2 زانكونو. دونك لهنا عندي 3 زانكونو خاطر الماتريس نتاعي دوردر 3. دونك شنو هما لي 3 زانكونو؟ دونك من الكيستيون 2 سي تنجم تعرف لي 3 زانكونو نتاعك. نعاود نقرا الكيستيون 2 سي. Déterminer alors le nombre de visiteurs étrangers. Donc le nombre de visiteurs étrangers باش يكون الاكس، خاطر هذاك اللي طلب مني باش نحسبه في الاخر. Le nombre de visiteurs tunisiens de moins de 60 ans. Donc هذا باش يكون الفاريابل y نتاعي، l'inconnu y. والنومبر دو فيزيتور تونيزيان دو بلوس دو 60 ans هذا باش تكون لانكونو رقم 3 نتاعي زد. دونك شكون ما فهمش حاجه لهنا؟ هاي سي بون. باهي دونك باش نبداو بالبارتي الاولى، traduire cette situation par un système. Donc كيما حكينا قبيليك باش نبوزي petit x هو النومبر دو فيزيتور étrangers، petit y le nombre de visiteurs tunisiens âgés de moins de 60 ans, ou petit z le nombre de visiteurs tunisiens âgés de plus de 60 ans. L'objectif هو اني نحسب ولا نطلع الاكس والواي والزد اللي هما السوليسيون لي 3 هذوما اكس والواي والزد هما السوليسيون نتاع السيستم اللي ديجا باش نطلعوا تويك. باش نجي لي دوني اللي مدهم لي قبيليك في لينونسي ونحطهم كل دوني باش نحطوا وحده وباش نطلع منه اون ايكواسيون. دونك الدوني الاولى اللي مدها لي لو نومبر توتال دو فيزيتور اي دو 300 بيرسون. دونك اش معناتها النومبر توتال دو فيزيتور هو 300 بيرسون؟ معناتها النومبر دو فيزيتور التوانسه ولي زيترونجي كي نجمعوهم نلقى 300. معناتها باش نعمل اكس بلس y بلس زد باش نلقى 300. اوكي دونك الاكس هي النومبر دو فيزيتور اللي جاونا من برا لي زيترونجي، لي غريك لي نومبر دو فيزيتور التوانسه اللي اعمارهم اقل من 60، والزد التوانسه اللي اعمارهم اكثر من 60. التوتال نتاعهم يعطونا النومبر دو فيزيتور توتال اللي هو 300. واضح؟ الثانيه لينونسي الثانيه سامحونا لو نومبر دو فيزيتور تونيزيان âgés de plus de 60 ans. تبعوها طويله شويه الجمله هذه. nombre de visiteurs tunisiens âgés de plus de 60 ans اللي هي z égal le nombre de visiteurs étrangers اللي هو x augmenté معناتها plus triple 3 fois le nombre de visiteurs tunisiens de moins de 60 ans معناتها y. دونك من الجمله هذه ديجا فما لي 3 زانكوني مع بعضهم ظاهره، فما ايكواسيون نخرجوا فيها لي 3 زانكوني مع بعضهم. النومبر دو فيزيتور تونيزيان اجي دو 60 ans اللي هي اكس ايغال او توتال معناتها السوم النومبر دو فيزيتور سامحوني النومبر دو فيزيتور تونيزيان اجي دو بلوس دو 60 ans اللي هي زد est égal au total معناتها السوم du nombre de visiteurs étrangers اللي هي الاكس. دونك z égale à x augmenté du triple معناتها بلس 3 fois un nombre de visiteurs tunisiens moins de 60 ans معناتها بلس 3 y. دونك باش نلقى z égale à x plus 3 y. واضح؟ دونك z هي النومبر دو فيزيتور تونيزيان âgés de plus de 60 ans égale au total du nombre de visiteurs étrangers اللي هي x augmenté معناتها بلس triple معناتها fois 3 du nombre de visiteurs tunisiens de moins de 60 ans اللي هي y. دونك نلقى z égale à x plus 3 y. معناتها شو غادي نعملوا في اون تراديكسيون ماتيماتيك معناها بالضبط تراديكسيون لوجيك للدوني نتاعي. هذيك هي كي باش يعطيك باش تخدم باش تطلع ان سيستيم ابارتيغ دان تكست راهو كل معطى يمدهولك راهو هو عباره على ايكواسيون والسلام عليكم. دونك تفهم التكست نتاعك مليح وكل دوني
تفهموا مليح تخرج منه ايكواسيون، تلقى روحك في الاخر خرجت 3 ايكواسيون. اذا كانك تخدم بالطبيعه في اكزرسيس على ماتريس كاري دوغدغ 3، كان جيت تخدم في اكزرسيس على ماتريس كاري دوغدغ 2 راك باش تخرج 2 ايكواسيون خاطر عندك 2 انكوني. دونك لهنا نخدموا في ماتريس دوغدغ 3، دونك خرجت 2 ايكواسيون مازالت لي وحده. دونك سي سور لهنا عطاني اون تروازيام ولا ان تروازيام دوني. دونك الدوني الثالثه اللي مدها لي قبل هذايا نجموا في ليكواسيون زد ايكال اكس بلس 3 زيكغيك نجيبوا الدنيا الكل في شيره واحده. دونك الزد كي نهزها للشيره الاخرى باش تولي موان زد والبقيه كلهم. دونك اكس بلس 3 زيكغيك موان زد ايكال ا 0. الدوني الاخرى اللي مدها لي لا روسيت دو لا جورني 2040 دينار. معناتها المتحف هذايا متحف باردو دخل في النهار هذاك 2 ملايين 2040 دينار. به فما 3 جمل مدهم لنا في لينونسي من الاول وقت اللي قريناهم قبيلك. 12 دينار pour les visiteurs étrangers. Un visiteur étranger intéressé باش يدخل متحف باردو يخلص 12 دينار. Un Tunisien âgé de moins 60 ans عمره قل 60 سنه intéressé باش يدخل المتحف دونك باش يخلص 8 دينار. و4 دينار معناتها عباره بخي فورفيتير pour les âgés de plus de 60 ans وتوانسه. دونك هذوما باش يحدوا لنا الغوسيت نتاعنا معناتها قداش المتحف دخل فلوس في النهار هذاك. دونك قداش دخل من فيزيتور اترونجي هو اكس خاطرو انكونو. دونك بوزينا من الاول اكس هو النومبر دو فيزيتور اترونجي. دونك فما اكس فيزيتور اترونجي، كل فيزيتور اترونجي خلص 12 دينار معناتها مع بعضهم خلصوا 12 فوا اكس 12 اكس. قداش فما من فيزيتور تونيزيان اجي دو موان دو 60 ans فما ايغريك اللي هو انكونو، كل واحد خلص 8 دينار معناتها 8 فوا ايغريك الغوسيت نتاعهم. كيف الاخرى فما زاد فيزيتور تونيزيان اجي دو بلوس دو 60 ans وشاك فيزيتور منهم خلص 4 دينار بي نتاعو معناتها 4 فوا زد 4 دينار في النومبر نتاع لي فيزيتور تونيزيان اللي عمرهم اكثر من 60. دونك باش نلقى ليكواسيون 12 فوا اكس بلس 8 فوا ايغريك بلس 4 فوا زد هذه الغوسيت كلها ايغال 2040 دينار. واضحه؟ دونك اللي ما فهمش يحل الميكرو. به دونك فينالمون لقينا 3 زيكواسيون. اوكي قبل ما نشوفوا 3 زيكواسيون نعاود نرجعوا لهم. دونك ليكواسيون 12x plus 8y plus 4z égale 2040 باش نعمل لها سامبليفيكاسيون باغ موان 4 باش نقص هكا الاعداد الكبار هذوك عندي 12 و8 و2040 خاصه يقلقوني بعديك في الكالكول. دونك باش نعمل سامبليفيكاسيون باغ 4 12 على 4 و8 على 4 وال4 على 4 ولا 2040 باش نقسمها على 4. دونك باش نلقى 3x plus 2y plus z égale 510 معناتها خير من الاول. دونك نلقى عندي 3 زيكواسيون. ليكواسيون الاولى x plus y plus z égale 300. دوزيام ايكواسيون x plus 3y moins z égale 0. و troisième équation 3x plus 2y plus z égale 510. Donc ces 3 équations il définit le système S نتاعي. فوالا دونك لهنا جاوبت على الكيستيون الاولاني في البارتي نتاع السيستم طلعت سيستم اس نتاعنا. به question 2b donner l'écriture matricielle de ce système. Donc معناتها système S باش نكتبوه sous la forme AX égale AC avec A هي الماتريس كي ديتيرمين لي كوفيسيون تاع السيستم نتاعي. دونك باغ اكزومبل نعاود في الليني الاولاني الكوفيسيون المضروب في الاكس هو 1، الكوفيسيون المضروب في اليغريك هو 1، والكوفيسيون المضروب في الزد هو 1. دونك الليني 1 في الماتريس A هي 1 1 1. في الليني 2 تاع السيستم الكوفيسيون اللي في الاكس هو 1، الكوفيسيون المضروب في اليغريك بلس 3، والكوفيسيون المضروب في الزد هو موان 1. وفي الليني 3 عندي 3 2 1. دونك هذاك كيفاش نكون الماتريس A نتاعي. بعديك الاكس هو الفيكتور كولون ولا الماتريس كولون اللي فيها لي 3 زانكونو اكس و واي و زد. والسي هو الماتريس دي كولون ولا الماتريس كولون دي كونستانت 300 0 510. كي تغزر للسيستم اس بعد ليغال في الليني 1 تلقى 300، في الليني 2 تلقى 0، وفي الليني 3 تلقى 510. هذاك الكولون اللي يكون الماتريس سي. دونك
الA تتسمى الماتريس دو سيستيم اس، ونفسها هي الA نتاع الدوني نتاعي في اول ليكزارسيس، خاطر ديما في الباك يجيب لكم راهو اكزارسيس مسترسل، معناتها كي يعطيك من الاول ماتريس A ويطلب منك باش تطلع لانفيرس نتاعها، بعديك في السيستيم وفي ليكريتور ماتريسيال نتاع السيستيم راهي الA باش تكون هي نفسها الماتريس اللي طلعت لها لانفيرس نتاعها. هنا ديجا تفهم روحك اسكو تخدم بالصحيح ولا قاعد تخدم بالغلط. دونك الاكس هي لانكونو، السي هي الماتريس دي كونستانت، والا اكس ايكال بي هي ليكريتور ماتريسيال دو سيستيم اس. دونك بالله باش تاخذوا نوتكم كامله في كيستيون كيما هكا تكتبوا باغ ديتاي الشيء هذا، تحطوا اس ايكيفالون اكس ايكال سي، تخرج شنو هي الا وشنو هي الاكس وشنو هي السي، ومن بعد تكتب له الا اش معناتها، الاكس معناتها، والسي اش معناتها، وتعطيه فينالمون ليكريتور ماتريسيال نتاع سيستيم اس نتاعنا. دونك من بعديك طلعنا السيستيم اس، c'est un système de 3 équations à 3 inconnues. طلعنا l'écriture matricielle نتاع السيستم. الكيستيون الاخراني اللي لوجيكمون باش يطلب مني اني باش نطلع الاكس واليغريك والزد، معناتها باش نعمل ريزوليسيون نتاع السيستم باش نطلع لي 3 انكونو. هذا اللي طلبوا مني، قال لي ديتيرميني الوغ لو نومبر دو فيزيتور étrangers اللي سميناه اكس، لو نومبر دو فيزيتور تونيزيان دو موان دو 60 ans اللي سميناه يغريك، والنومبر دو فيزيتور تونيزيان دو بلوس دو 60 ans اللي بوزيناه من الاول زد. دونك باش نطلع الاكس واليغريك والزد معناتها باش نعمل ريزوليسيون نتاع السيستم نتاعي. دونك نعاود نكتب ليكريتور ماتريسيال نتاع سيستيم اس، دونك اس ايكيفالون ا اكس ايكال سي. دونك نحب نخلي الكرونت اكس في شيره واحده خاطر باش نحسبها، دونك الا نهزها للشيره اللي فيها السي، دونك كي نهز الا للشيره الاخرى نتاع ليكواسيون باش تولي ا موان 1، دونك كرونت اكس ايكال ا موان 1 فوا سي، افيك ا موان 1 حسبناها في الكيستيون الاولاني، دونك ا موان 1 لقيناها سو سيت فورم. على هذاك اذا كان تغلط في الماتريس انفيرس كل شيء باش يمشي لك غلط. دونك باش نحسب الكرونت اكس باش نضرب ال ا موان 1 في الماتريس كولون سي، دونك فوالا اكس هي ا موان 1 فوا الماتريس كولون سي 300 0 510. دونك باش نعملوا كالكول نتاع ماتريس 3 فوا 3 فوا ماتريس كولون، معناتها فما كولون واحده و3 ليني كيما عملنا في الاكزرسيس 1. ناخذ الليني 1 فوا الكولون ونضرب لي كوفيسيون في بعضهم، موان 5 sur 6 في 300 بلس موان 1 sur 6 فوا 0 بلس 2 sur 3 فوا 510. دونك تعملوا كالكول، توحدوا المقامات، تعملوا دي كالكولاتريس، تتصرفوا، المهم تعملوا كالكول نتاع الاكسبرسيون هذيا باش تلقاوها 90، باش تلقاوها sur 6 توحدوا المقامات على 6 باش تلقاوها 540 على 6 معناتها 90. باهي من بعد هكا ليني 2 فوا الكولون ديما تخلوه فيكس، معناتها 2 sur 3 fois 300 plus 1 sur 3 fois 0 plus moins 1 sur 3 fois 510. دونك كي تحسبوا العمليه هذه كلها باش تلقاوها 30. نخلي كالعاده الكولون فيكسي ونتعدى الليني 3، 7 sur 6 fois 300 plus moins 1 sur 6 fois 0 plus moins 1 sur 3 fois 510. دونك كي باش تحسبوها باش تلقاوها 180. معناه البوتي اكس هي 90، البوتي ايغريك هي 30، والبوتي زد هي 180. معناتها الناس اللي دخلت متحف باردو 90 منهم سون دي فيزيتور étrangers، 30 هما دي فيزيتور تونيزيان دو موان دو 60 ans، و 180 هما دي فيزيتور تونيزيان دو بلوس دو 60 ans. وفما 0.25 بوان ينجم ينحيها لكم في الباك كي ما تحطش اس دون ار. لهنا عندي 3 انكوني، دونك نحط اس دون ار 3، هذه 0.25 ديجا تتنحى. دونك 90 هي الانكوني الاولى، 30 الانكوني الثانيه،